يو داشيت، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة جديدة من داشيت سكول. في هذه الحلقة بإذن الله سنتكلم عن رنين الأذنين، سمع الرنين في الأذنين أو رؤية أشياء في وقت بدون سبب معين، أو الإحساس بالقشعريرة أو الإحساس بالبرد في بعض الحالات. فالإخوان، في هذه الحلقة سنتكلم عن الخفايا ديال رؤية العالم الآخر أو سماع العالم الآخر أو الإحساس بالعالم الآخر. فكما تعلمون، في الأفلام الهوليودية الحالية والمعاصرة يتكلمون عن هذه الأشياء المخفية بطريقة سبليمينال، بطريقة تتكلم مع عقلنا الباطني، لكن في الواقع أو في العلم الحديث لا يؤمنون بهذه الأشياء. فهناك شيء سنبدأ بالأذنين يسمى بالإنجليزية ringing of the ears. نسمع صوت رنين في أذننا. فهناك حالتين يا إخواني الأعزاء. الحالة الأولى هو أن الإنسان إذا سمع رنينا في أذنه وهو لم يكن إنسانا متدين وليس إنسانا ذو قوة روحانية كبيرة، فذلك يكون مرض، إصابة بمرض في الأذنين أو إصابة بالتوتر hypertension. ففي هذه الحالات يكون صداع في الأذنين. أما إذا كان الإنسان متدين أو ذو طاقة كبيرة وسمع رنين في الأذنين، فذلك هي مخلوق يريد التكلم معه أو رسائل روحانية يجب تشفيرها، فهو قريب من العالم الآخر. فذلك الرنين نسمعه عند الإسقاط النجمي. فبالنسبة للإخوان والأخوات الذين يقومون بالإسقاط النجمي، فعند ما يكون الإنسان مرتخيا ومستلقيا للولوج في هذا العالم، يسمع رنينا كأنه يدخل إلى عالم آخر، كأنه تدخل إلى بوابة أخرى، كما يقوم بذلك الأفلام الهوليودية. إذن هذا من جهة. ماذا نفعل في هذه الحالة عندما نسمع رنينا في أذننا ونحن بكامل القوى الصحية؟ لا أقول هناك بعض الناس يسمعون رنينا لأن لهم أعصاب أو لهم مرض في الأذنين أو شيء من هذا القبيل، هذا شيء وحده. نحن نتكلم عن الناس العاديين الذين يقومون بتنمية ذاتية والذين يمكن أن يقتربوا من هذه العوالم الروحانية في بعض الحالات، لأن هذا الرنين وحتى لو كان الإنسان متدينا أو ذو طاقة كبيرة لا يسمعه في كل الحالات. فيسمى بالجيد نو جيد أو معقبات. بعض الحالات يكون معقبات يحموننا، أو هناك في بعض الحالات مخلوقات يكون قربنا يريدون التواصل معنا إذا حسوا بأن طاقتنا كبيرة، لأن المخلوقات الروحانية يمكن أن يشعروا بقوتنا الروحية. لغة الهالة ديالنا، يرون الهالة ديالنا لكن لا يرون جسمنا، لا يرون شكل وجهنا وشكل ملابسنا، لكن يرون الهالة ديالنا. ممكن أن لا يعرفوا لو أننا ذكور أو إناث، لكن يرون الهالة ديالنا ويمكن أن يريدوا التواصل معنا إذا انجذبوا إلى هالتنا. هذا من جهة. الآن سنتكلم عن القشعريرة. في بعض الحالات يمكن للإنسان أن يحس إذا دخل أماكن معينة أن لحمه يحس بقشعريرة. هناك حالتين. الحالة الأولى هناك برد، إذا كان هناك برد المكان بارد فذلك طبيعي. لكن الحالة الثانية هي أن الإنسان إذا كان وحده وليس هناك عوامل خارجية، يمكن أن نحس بالقشعريرة إذا عجبنا شيئا ما أو إذا سمعنا شيئا لا نريده، لكن في مكان محايد مثلا حسينا بالقشعريرة مثلا، فذلك يدل على أن هناك شيء أو طاقة قربنا. يمكن أن يكون كائن، يمكن أن تكون فقط طاقة ذلك المكان تتماس مع طاقتنا، مع الهالة ديالنا. ولكن يمكن أن يحس الإنسان بهذه الأشياء إذا كان عنده الأويرنس، عنده التأمل، عنده القوة الحدس، عنده القوة كما نقولوا قوة البصيرة. لأن في نفس المكان إذا كان هناك مخلوقات، كاين بعض الناس لن يشعروا بهذه القشعريرة، لكن إذا كانت
النفس ديالك متطورة، يمكن أن تلتقط هذه الأشياء. الحالة الثالثة هي رؤية بعض الأشياء كما تكلمت عنها في البصيرة، رؤية الجن في الحلقة دي، حلقة دي شي 4 حلقات، أنه في بعض الحالات إذا كان الإنسان في حالة تأمل أو في حالة اطمئنان وكانت دقات القلب ديالو منخفضة كأنه في حالة نوم خفيف بحال حالة الإسقاط النجمي، يمكن الإنسان في بعض الحالات إذا كان ساهيا مثلا داير هكا، يمكن أن يرى شيئا يمر قربه، ليس دائما، فيمكن أن يكون ذلك الشيء من العالم الآخر. وإلا إذا دخل الإنسان كما قلت في الفيديو ديال هذه واحد 4 فيديوهات على الجل البصيرة القوى الخارقة، يمكن الإنسان إذا دخل في تنويم مغناطيسي عميق أو في حالة تأمل عميقة يمكن أن يرى الأشياء بشكل أوضح. فهذه هي التي تسمى في الإنجليزية clairvoyance الرؤية بشكل حاد، clairaudience السمع بشكل حاد، clair kinesthetic الإحساس، ringing of the ears الرنين في الأذنين. إذا شكرا لكم الإخوان، تنتمنى أن هذه الفيديو فاتكم، استفدتوا شيئا ما. أحبكم وشكرا لكم، شكرا كاع الناس اللي تيتبعونا، كاع الناس اللي تيشجعونا من جميع الدول، تحياتي.